مرحبا صبايا. صبايا هلا بدي ورجيكم زريعاتي، عن جد صايرات بجننوا. بتعرفوا صار الصيف ولازم يعني هلا بدي احطهم كلياتهم بالصالون، لانه بالشتاء يعني عم نسكر الابواب وكل شي، ما عم يدخل الاضاءة على البيت، والزرع بتعرفوه بدون اضاءة ما بيعيش. هلا بدي ورجيكم زريعاتي. شوفوا هي بيقولوا لها رجل البطة، عن جد بتجنن صايرة. وهلا بدي ورجيكم زريعاتي التانيات. صبايا اكتبوا لي انتو كيف بتعتنوا بالزريعات عنكم. هلا انا طبعا هيك لسه ما خلصت، يعني عم ورجيكم اسم، لسه في عندي زرعات بالبلكون بدي اجيبهم كلياتهم احطهم بالصالون، لانه صار في اضاءة وهيك الزريعات بيشتغلوا. صبايا هي زريعة الكف الدب، شوفوا اخدتها على الحمام كلياتها هيك، غسلت الاوراق، شايفين كيف ما شاء الله عليها. شوفوا الاضاءة هيك هلا هون. برأيكم تشتغل بالصالون ولا ارجع رجعن على البلكون؟ عن جد زريعاتي من كتر ما حلوات وبجننوا، يعني الواحد بيحب يشوفهم. شوفوا هيك ما شاء الله على العروق كلها نزلت لتحت. صبايا اكتبوا لي العروق اعيفهم هيك، لانه انا شفت كذا حدا يعني عم بيحطوا العروق هدول بقلب المي، مثلا بحط هون قنينة المي وبحط العروق كلياتهم بقلب قنينة المي. شو رايكم نساوي هيك ولا لا؟ يعني شو بيفيد هذا الشيء اذا حطيت العروق هون بالمي؟ شو رح يفيد الزرعة؟ هدول محروقات لانه كانه ما كان اسقيهم منيح بالبلكون، لانه ما عم شوفهم كتير.